يلا قول لنا نكتة، انت روحك خفيفة وصاحب نكتة. في واحد كان ماشي عم موقع. لا انا عايزه نكتة. يلا احرك حريش والوالي كفوري شو عميق. في نكتة بس. مين هاي؟ هاي مرت ملحم بركات الله يرحمه، على 40 جايب اصحابها برقصوا قاعدين، مش زي عندنا بنقضيها لطم على 40، هم بيجيبوا اشياء ملغومه بضلوا يمزعوا للصبح. مش لما موت تجيب الشلة وتبلشوا ترقصوا. يا زلمة انت بس موت وحياتك البلد كلها رح ترقص وتغني، بس نخلص. انت موتي وانا بدي اجيب محمد عبده يغني 4 ايام، وراح اجيب مايكل جاكسون يرقص بعزاكي، بس موتي. ايه استاذ طوني هذا جارنا. استاذ طوني جايين عنا؟ اهلين، مرتك جاية؟ جيبها مش تنسى. يا مرحب يا مرحب، جيب مرتك وتعالوا، حتى لو ما جيتش اهلا وسهلا اهلا وسهلا. يا هلا يا هلا والله يا هلا، اهلين استاذ طوني. شهناز. ايوه تعالي. شوفي جارنا طوني اللبناني جاي مع مرته، بدنا نبين عيلة free ومنفتحين، بتلبسي فستان سهرة، انت روحي البس اي شيء مشلح، اطلع زي ما انت، وانا جيبي لي شيء قصير بدي البس كولون تحتيه مع خرخان، بدنا نسوي سهرة للصبح. عندي بدلة رقص البسها؟ ولك بس مش من اولها بدنا نبلش نرقص احنا، بس تحمي السهرة ونمسك راس بنبلش هز. وجدنا عليكم فيك بموت هيك بنعشق في بيروت. يلا يلا يابا يلا. روح روح يا اسحب سحابك طالع، ولا بعرف هيك اشتريت بوكسر من امبارح. ليك يا هدول شو عم bonjour. اهلا اهلا مدام، hi. مرحبا. كيفك؟ شو الاخبار؟ bonjour. كيفكم؟ خليكي شو سلموا. شو هالحلو لبستي؟ ميرسي. ميرسي، كلك ذوق. كلك ذوق. خليكي شو وين هو مسيو شاهين؟ تكة وبيجي، بس عماله بخلص في اخر لعبة قمار، لفة قمار وعلى السريع جاي. قمار؟ سريع سريع. ما في شيء. يا مرحب يا اهلا اهلا، bonjour bonjour. أهلاً، bonjour أهلاً، bonjour. أهلاً، ابو جور ابو جور، سلامات. تفضلوا تفضلوا، اهلا وسهلا يا مرحب. يا اهلا يا اهلا، اهلا وسهلا والله. يا مرحب، اهلا وسهلا. يا هلا. ان جيبي سطل ثلج عشان يا هذا. تكة ثلج؟ لشو الثلج؟ عشان نبلش نقدح، بدي انا 3 ايام تمسك راس. نقدح؟ لا ما له لزوم الثلج، نحن ما لنا على الثلج والاشياء هاي please، لا ما لزوم، ميرسي. اهلا وسهلا والله. ابو جورك مدام، ابو جورك. اهلا وسهلا. انت اجا اجا السعد اجا. حبيبي هلا مروح من البار يا حبيبي. تاخذ دخان؟ لا والله دخنت باكيت كامل مش قادر. بس باكيت؟ ما انت بتدخن 4 في اليوم. يا اهلا وسهلا. كلهم عيلة ما بيستحوا ابدا. تعالي ما بدنا نطول. هذا ابني الصغير، ابني خالد لسه ابني خالد بيروح يعني كل 3 ايام مرة، بينام في البار 4 5 ايام، ودائما بينام عند الجيران بتوه. انا هيك عندي الاولاد. اصلا انا بحبش اروح لانه لما بروح بقضيها مراجعة. نحن لك اياه. نجيب الدي جي ونبلش رقص. مية مية. ولا مرة سهرنا سوا ولا مرة. لا لوين رايح؟ لوين رايح وليه؟ عم تمسك ايدها؟ ليه مجنون فعلا انك ما بتستحي وبلا ذوق بلا اخلاق، خليك gentil وليه؟ gentil ما انت مالك يا زلمة، مش انتوا هيك اللبنانية دائما بتطلعوا في التلفزيون لابسين ومش لابسين واشياء عيب كلها؟ نحن اللبنانية دائما نطلع بال TV هيك؟ هيك بتطلعوا. لا حبيبي الحقيقة شيء واللي بتشوفه شيء ثاني، نحن مثلنا مثلكم بنحترم حالنا، مش هيك؟ ولا ايش؟ كيف انتوا يعني شو مالك؟ نحن اللبنانية بيروت اكثر عاصمة بالعالم انقصفت واحترقت وتحاصرت، وشعب بيروت معتر ما ملاقي ياكل. نحن تقنين الكهرباء عندنا واصل مراحل. مو تقنية، تقنين شو يا اخويا؟ خلص يا زلمة، اسمع ديروا بالكم على طرطوس. طرطوس؟ طرطوس منا بلبنان ولا وين؟ ما بعرف وين طرطوس. خلص روحوا روحوا، ديروا بالكم على القدس حبيبي. أني قدس وضل قدس، سهل سهل يا طوني، دير بالك. اسمع، نقلوا السفارة. أي سفارة؟ سفارة تونس. ما بقلبك شو اللي لابسه هيدا؟ انا حاول. يلا bye. لا طول بالك السلولات. نسيت الاسانسير. يلا يلا تلتتير. ما بشع لبستك. لو انك لبستي فستان الخطبة على الاقل اشي ومنه. قلعته. انت فوتي لبسيت لي فستان العرس فضحتينا يا شيخ. حبيت اوجبهم، البسهم افخم اشي. فوتي يا شيخه فوتي. هي فتت وخربت علينا السهرة. وانت لابس لي جنزير، جنزير تاع الثريا. شاهيناز، شاهيناز. ايوه. هي شو حامل ومحمل؟ شو في؟ جارنا الخليجي، جارنا الخليجي تخين العمر جاي. جبت لكم هيني لحمه مفرومه وهي لحمه عجل وكيلو موز، واسمعي بتحطي له منسف بتسويه مع سمن بلدي، مش زيت مكلي زي اللي بيسووه اهلك المقلعطين، وبتحطي لحمه مفرومه على الوجه، مش لحمه مجمده وسمك تفرمي. وبكلي لي صحنين بطاطا مع كاتشب بحبوها الصغار. من مرة حطي لك علبتين سردين على جنب، ذوقك في الاكل بديش اقول لك زي ايش. يا هلا يا هلا بطويل العمر، يا هلا يا هلا يا هلا يا مرحبا يا هلا يا مرحبا يا هلا بتخين العمر والله. يا هلا يا مرحبا اهلنا بالخليج، مرحبا بالدولار، يا مرحبا يا حبيبي بالبنزين بالسولار 95 90. انا مدمن زفتة، بشم زفتة كل يوم، انا اي شيء فيه الخليج بحبه. يا هلا يا هلا والله، مرحبا فيك اخ شاهين. ترى حنا اهل، حنا اهل، والنبي وصى على سابع جار بعد. انت ابدا من اول جار، بعدين يا حبيبي كر العمارة او الحارة، انت حر. يا هلا يا هلا يا هلا بطويل العمر، يا هلا بالجار، نورت، ميت اهلا وسهلا، يا هلا بريحة الدولار، يا هلا. حرمتي مزيونة، ابني اخوك فهد. فهد ابني مزيونة؟ شو اقول له يعني؟ شاهيناز؟ شاهيناز اسم رقاصة. اهلا وسهلا، يا مرحبا والله. يا هلا فيكم، يا مرحبا. حبيبي غني لطويل العمر، غني له تفضل، وقف. كل سهولة انتهينا بكلمة قالتها وراحتها. طيب خلص اخسر صوتك زي العرس اللي والده جديد، اطلع برا نسري، اطلع زي المحشش بتغني. يا مرحبا طويل العمر. ما شاء الله ما شاء الله عنه، يشبه حسين الجسمي بصغره. يا ريت اظفر من اظفر حسين الجسمي يا هامل. ما شاء الله. طمنونا وش وضعكم؟ وش ان شاء الله اموركم طيبة؟ والله طويل العمر الامور صعبة، مكسور علي اجار دار 16 سنة، علي كمبيالات فوق 80 90 الف دينار. والوالدة اخ مزعت قلبي الوالدة، والله بدها تروح على عمرها، على عمرها، عمرها 80 سنة، ما معي مصاري اوصلها لسحاب، انا سحاب معيش اوصلها للدوار الرابع. والله يا طويل العمر والله الي 5 سنين لازم اسوي عملية القلب المفتوح، مش قادرة، ما فيش مصاري، والله عايشة على ربع قلب. يعني هي صوتها زي الدجاجة بتزعق، بس القلب فيش قلب، زي كيف السيارة بدون كوشوك. قالوا لي عندك دهنيات كثير في هذه المنطقة وما لها حل غير عملية شفط في لبنان. أنا فيش عندي ضلوع، حاطيني جنحان سيارة. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا يا طويل العمر، لا احنا يا طويل العمر بدنا منك شيء، لا يا عيب الشوم، احنا 10 20 30 ألف يعني بس فكوا الزنقة، بدناش شيء. خلينا 50، مش بس بكفي يا ستي 80 مش مشكلة يا طويل العمر. يا جماعة الخير، يا جماعة الخير، ترى حنا كل ابونا ظروفنا صعبة، أنا والله توجهت للجمعيات الخيرية، توجهت لأهل الخير بعد، الله وكيلكم الوالدة عندي يبغى لها عملية بالعمود الفقري، والله ما حنا قادرين نسوي لها العملية. ليش أنت يعني معكاش؟ طب بيع لك برميل برميلين من البير بتفك كل الزنقة. لو الماي تجيب فلوس؟ البترول يا زلمة، بيع لك بترول، مش كل واحد عندكم في عنده بير بترول في الحقورة؟ يا ابن الناس انت من الصبح قاعد تقول لي فك زنقتي والشنطة وفلوس و80,000. عمود الفقري عصاه. يا جماعة الخير وش عمود وش عمود هذا؟ أنا أقول لك عطني 1000 دولار خلنا أفك زنقتي. يعني معكاش؟ لا ما معي. طب انصرف اطلع برا، انصرف يا عجل، اطلع برا. إن ساعة بنغني لك وغني له طويل العمر وعصاه وامي، عصا امي متوفية لها 20 سنة، اطلع نخلع، اطلع، اطلع يا زلمة، اطلع زي تخين العمر زي البغل. يا زلمة منيح اللي ما كليت البطاطا ونظفت الروس. فلس الهامل، ناقصنا فقر ما احنا. وحفظتني شو اقول. سم بدنه. بختنا. تعال غني يابا. تعال يما. غني لنا شيء زي العالم. تعال طر الجو يما، تعال. غني لك شيء. تعال شبعك حب شبعك دلال، تعال يا ابن الحلال. انصرف يا ابن الحلال، تتهبل قاعد. وينه؟ عليك وينه؟